السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. أوجد مساحة المظلل الأزرق. معنا هنا في دائرة، وفي مركز الدائرة، وفي موجود معانا في شكل رباعي داخل الدائرة A B C D، وموجود هنا القطر AB بيساوي 8 سنتيمتر، وموجود زاوية A 60 درجة وزاوية B 75 درجة. المطلوب إيجاد مساحة هذا المظلل الأزرق اللي هو الشكل الرباعي ABCD. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة بجانب القوائم الأخرى. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبدأ طبعا هنا نوصل من مركز الدايرة أنصاف الأقطار هنا OC و OD كما في الشكل. وطبعا احنا عارفين ان القطر كله 8 سنتي، يبقى بالتالي نصف القطر هيكون هنا 4 وهنا 4 سنتيمتر. وطبعا نصف القطر هنا بيساوي AO ده نصف القطر، و OD ايضا نصف قطر بيساوي 4 سنتيمتر، وايضا ال OC ده نصف قطر بيساوي 4 سنتيمتر عشان نكون عارفين. هنا المثلث ADO، هذا المثلث هنا اهو. لو جينا ان احنا ناخده هنا معايا المثلث ده كما نرى امامنا ADO، هنا الزاوية دي 60 درجة. طيب هنا انا عندي دي عبارة عن كام؟ 4 سنتيمتر، وهنا 4 ايضا سنتيمتر. طب لو جيت ان انا اخد دي كده، الارتفاع ده بيعمل طبعا زاوية ايه؟ قايمة عمودي. طبعا هنا ارتفاع زاوية قايمة. اصبح المثلث ده مثلث ايه؟ اللي هنا ده مثلث ايه؟ مثلث اللي انا بظلله ده مثلث قائم، ومش اي قائم، ده قائم 30 هنا، لان دي 60 ودي 30، لقيت مجموعهم 90 وهنا 90 يبقى 180. يبقى المثلث ده 30 60، والمثلث ده مشهور جدا. المثلث ده لو هنا عندك ده واحد يبقى هنا ده 2، يبقى ده جذر ايه؟ 3. لكن هنا خلينا في الارتفاعات اللي موجودة معانا او في الاطوال. هنا ده 4، يبقى بالتالي ده 2، يبقى بالتالي ده يكون كام؟ يكون ده 4، لازم الوتر يكون ضعفه. طب يبقى هنا الضلع ده اللي هو الارتفاع اللي معايا ده عبارة عن كام؟ 2 جذر 3. 2 جذر ايه؟ 3. يبقى اقدر ان انا هنا اعمل ايه؟ ان انا اوجد المساحة بتاعت المثلث. يبقى هنا مساحة المثلث اللي عندنا، اول مثلث اللي هو موجود معايا ايه؟ مثلث ADO. ADO بيساوي نصف القاعدة اللي هي 4 في الارتفاع اللي أنا لسه جايبه 2 جذر 3. مع اختصار هنا الاتنين مع الأربعة دي يبقى هنا دي 2، يبقى إذا بتساوي 4 جذر إيه؟ 3 سنتيمتر مربع. ما هو هنا ابتدينا إن أنا جبت المساحة دي 4، المساحة دي خلاص 4 جذر 3، ناقص اجيب مساحة هنا مثلثين، يبقى كده اجمعهم التلاتة، المجموع يدينا مساحة ايه؟ الشكل ككل. يبقى احنا هنا عرفنا ان الزاوية دي هنا 60 درجة، وطالما دي 60 ودي 60، لان طبعا مثلث متساوي الساقين، يبقى اذا الزاوية دي كمان بتكون 60 ايه؟ درجة، لان مجموع التلات زوايا يكونوا 180 درجة. طيب هنا الضلع ده بيساوي الضلع ده انصاف اقطار، يبقى اذا المثلث OBC او OCB هنا متساوي ايه؟ الساقين، فبالتالي زاويتي القاعدة بيكونوا متساويين، يعني الزاوية دي بتكون 75 درجة ايضا. طب مجموعهم 150، يبقى افهم من كده ان الزاوية دي هتكون كام؟ 30 درجة. طب وزاوية O كاملة 180 درجة، زاوية مستقيمة معاك هنا 30 و60 90، يبقى إذا الزاوية دي عرفت إنها زاوية لازم تطلع زاوية إيه؟ قائمة 90 درجة. يبقى بالتالي المثلث ده قائم الزاوية، ومعايا هنا القاعدة والارتفاع، يبقى أقدر أجيب مساحة المثلث هنا اسمه DO
او سي بتساوي نصف القاعدة اللي هي كام؟ 4 في الارتفاع أيضا 4، يبقى بتساوي كام؟ 16 نصها 8، يبقى 8 سنتيمتر ايه مربع. وجدنا دي انها 8 سنتيمتر مربع المساحة بتاعت المثلث ده، والمساحة المثلث ده موجود، يبقى ناقص المثلث الأخير المثلث او سي بي. هنا المثلث او سي بي، طبعا ده مثلث هنا متساوي الساقين، هنا او وادي سي وادي بي، هنا دي 4 وبالتالي هنا 4 دي 4. هنسقط العمود هنا الارتفاع بتاعنا هنا هيعمل زاوية قايمة، يبقى بالتالي ودي كانت الزاوية دي موجودة 30 اهي، يبقى إذا الزاوية اللي موجودة دي 60، أصبح 30 60 زي المثلث اللي فوق ده. فبالتالي من السهل جدا إن أنا أوجد مساحته، يبقى مساحة المثلث هنا او سي بي بتساوي نصف القاعدة اللي هي 4 في الارتفاع ده، طبعا بيساوي كام؟ بيساوي هنا 2، يبقى في 2 يعني إذا بيساوي 4 سنتيمتر مربع. يبقى وجدنا ده 4 سنتيمتر مربع، يبقى إذا مساحة الشكل ككل، يبقى مساحة A B C D بتساوي، هتجمعهم كلهم، أول واحد طلع معايا 4 جذر 3 زائد كام؟ زائد 8 زائد كام؟ زائد 4، يبقى بيساوي معايا الناتج الأخير بيساوي معانا كام؟ لو جينا نشوف يبقى تقريبا 15 و79 أو 49 آسف سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.